السلام عليكم الإخوان، تحياتي. اليوم إن شاء الله غنشارك معكم واحد القضية بالنسبة لداسيا لوغان. إلا كان عندك هاد ال télécommande ديال ال commande ديال السدان والحلان خاسرة وبغيتي تسد الطوموبيل، عندك إلا واحد الطريقة هي اللي باش تسد الطوموبيل إلا في حالة إلا خاسر لك ال commande. غنشرح لكم كيفاش. حيت دابا انا غنزل زعما واخا تبرك على هادي هكا مثلا، تبرك عليها بحال هكا باش تسد الطوموبيل عاد تخرج تسورت الباب، ما تسدش ليك، تتسمع كتعاود تحل. علاش؟ حيت الباب محلول. الطريقة كيفاش غادي نسدو الباب، كاين شي طريقة واخا تبرك على ديك البوطونة كما وريتكم ما كتسدش. غنجيو اخوتي، واخا تبغي تسد من الباب، انا دابا سديت الباب، ها هو تسد هذا ديال الشيفور، كتجي لهذا ديال اللور ما كيتسدش، ال coffre حتى هو ما كيتسدش. الطريقة اللي غنقول لكم كيفاش غادي ديروا ليها هي ملي غتجي دابا راه الباب ديال الشيفور بقى مسدود حيت سديت بهذا وهادو بقاو محلولين، رانا كدور على هادو. دابا هذا كتجي لهنايا، ها باش الساروت هذا بحالك، واخا ما تكونش كاع تشوف فين غتخشي الساروت، تجي غير لهاد النيشان، ها كاين واحد البوطونه كتهبطها بحال هكا، هي هبطات صافي، هو تسد الباب، ها صافي هو تسد. غتجي للباب اللوراني حتى هو، هي راه ملي كتولف هاد القضية ما كتبقاش عاد طل ولا شي حاجة، كتولي تجي ديرها بحال هكا وتهبط صافي كتسد. ولكن انا نوريها لكم باش اللي ما عارفاش يعرف. ها هي واحد، واش تبان التليفون ولا لا؟ ها هي هنا كدير هكا الساروت، ها هو دابا الساروت فيها، شفتي فيها الساروت، غنهبطها بحال هكا صافي هي هبطات. دابا الباب تسد، صافي بحال هكا، ها هو الباب تسد. ال coffre كتسد بالساروت صافي. هذا واقيلا واش سديتو ولا لا بديك الطريقة، حتى هو غندير ليه نفس الطريقة. ها هي عاوتاني هنا شتيها، ها بحال هكا، ها هادي، ها قصت هاد قصت ال commande حيت مازال خدامه عندها. دابا غتكون الطوموبيل تحلت، تديرها صافي هي هبطات صافي الطوموبيل تسدت. دابا حيت انا قصت هادي وتحل الباب، حيت هادي مازال خدام عندها. غنعاود معكم العملية من الاول، حيت دابا خصنيش نقيس هذا، قصتو وتحلوا البيبان. انا ندور عليهم بربعه، انا هبطت هادي، ها هي تسدات. نحاول هاد المرة ما نقيسش هادو باش ما ديرش حتى هذا، نعاود نسدو. ها هي تسدات. غنجي لهذا اللي جيت ليه قبيلة، غنحل، غنعاود نفس العملية حيت قصت هذا ملي جيت نبرك بالساروت، غندير عاوتاني هكا. دابا انا حيت ولفت هاد القضية ما كنشوفش، عا كنجي كندير هكا صافي كتهبط. ها غنجي عاوتاني عند هذا، غندير عاوتاني بحال هكا، ها هي هبطات صافي، تتسمع تشت، ها هو هبط، يعني ها هو تسد شتيه. دابا هاد البيبان ما كيتحلوش كاع الحالات اللي كيتحلوا فيها وقتاش نشوف دابا السورتو، هذا باقي ما سورتوش. ها دابا كنولي ننزل ونهبط هذا ديال الشيفور، وهادو ما كيتحلوش باقي مسدودين. دابا واخا تسد هكا، انا نسدها بالساروت، ها هي تسدات. غنجي غنحل عاوتاني بالساروت، ها هي تحلات شتي. دابا القضية اللي عندنا دابا هاد البيبان تيبقاو مسدودين، ولكن فوقتاش كيتحلوا؟ الا حليتي من هنا من الداخل صافي كيبقى محلول، خاصك تعاود العملية. اما الا كنتي ما يركب معك حتى واحد وما تحل من حتى واحد، تيبقى مسدود البيبان ما تيتحلوش. تتبقى الطعيب ديال الشيفور كطلع وتهبط. ولكن الا قصتيه من هنا مثلا، بحال دابا انا جيت من هنا حليت من الداخل بحال هكا، صافي ردت الغاد ديك العمليه، خاصني عاوتاني نهبط بالساروت ونسد. ولكن لما ركب معاك حتى شي واحد كتبقى الطوموبيل مسدوده، صافي كتبقى تحكم عاود ديال الشيفور بالساروت. هادشي اللي كاين. البيبان اللورانيه دابا واخا ما حليتهمش غيبقاو مسدودين هذوك، ما يتحلوش. الا حليت عاوتاني بحال هكا عاد غيتحلوا من الداخل، يعني الا حليتي من الداخل عاد كيوقع هذا المشكل، ما حليتيش راه كيبقاو البيبان مسدودين. دابا هذا غنرجع مثلا من برا، ما غنوصلش ليه من هنا، نهبط ليه هذه، خصني ندوز من الجهه الاخرى. الا ما ركب معك حتى واحد راه كتبقى على الساروت الباب ديالك انت كتسد وكتحل، صافي. بما صايبتي هاد ال télécommande هادي في حاله ما الا معطله هادي. نتمنى نكون فدتكم في هذه القضيه وتحياتي. نعاود نزومي على هاد اللعيبه ربما تبان ليا مزيان باش تشوفوا في الباب اللوراني. انا راجع لذاك الباب اللي حليته من الداخل، هذا راه ما تحلوش، هذا ما تحلوش، هذا هو اللي حليت من الداخل. انا ندير ليه نفس العمليه عاوتاني، طرطط، ها شوف، تنخاف نبرك على هادي، ها صافي، با هو غيتسد. ها.